مرحبا بكم في قناتي قناه هواة متنوعه مع ام خليل. اليوم ان شاء الله جيت نوريكم واحد الوصفه اللي زوينه بزاف للسعال او الكحه. راه النتيجه ديالها مزيانه خصوصا في هذا الجو هذا اللي بارد، يعني الكل كيتصاب بهذا السعال او هذا الكحه كتعيينا بزاف. ويعني نحاولوا نتفاداو شويه الادويه لانكم كما كتعرفوا ماذا بينا نديروا شي حاجه طبيعيه. نبداو ان شاء الله بالمقادير، يعني مقادير سهله بزاف وبسيطه والطريقه بسيطه وانما النتيجه اللي زوينه. غنحتاجو هنايا نص كيلو ديال الشريحه اولا تين مجفف، ومن الاحسن تكون الشريحه البلديه يعني اللي كتصاوب من الاحسن. هانتوما كتكون على هذا الشكل، هانتوما كيف كتشوفوا يعني تين مجفف كيكون مصاوب على اليد، حنا تنقولوا الكرموس البلدي. نحتاجو هنايا ثومه، بالنسبه لي انا عندي نص كيلو ديال تين مجفف اولا الشريحه كنستعمل معاها 5 ديال الحبات ديال الثومه كبار كيف كتشوفوا. يعني نتوما غيبقى القياس على حسابكم، يمكن لكم تزيدوا يمكن لكم تنقصوا اللي بغيتو. يعني هاد الوصفه راها زوينه حتى بالنسبه للناس اللي عندهم الحساسيه اولا الضيقه اللي هي الربو، كلشي مزيانه لهاد الوصفه بزاف، عندها بزاف ديال الفوائد. يعني كنصحكم ما تخطاش شي دار. نبداو ان شاء الله. يمكن منين تزيدوا الا زدتوا الشريحه تزيدوا الثومه لانها مزيانه، كل ما زادت مزيان. صافي انا عندي هنايا هاد الشريحه ديالي او التين المجفف اللي غسلتها مزيان ودرتها تستقطر وحيدت لي هذاك الراس اللي كيكون هنا، هانتوما كيف كتشوفوا. يعني صافي غادي نشدها ونديرها هنا في الكسكاس، هانتوما ونديرها في الكسكاس. يعني الطريقه بسيطه بزاف غير جربوها وغادي تشوفوا النتيجه، غتمناو من هذيك الكحه اولا السعال. يعني انا راه عن تجربه. نديرو الثومه صافي ونردو الكسكاس ديالنا فوق البرمه اللي درت فيها الماء طايب ونخليوها تفور واحد نص ساعه حتى ساعه الا ربع غتكون طايبه. انا دابا غادي نمشي نرد الشريحه ديالي طيب واحد ساعه الا ربع ونرجع معكم. بعد ما دازت ساعه الا ربع ديال الطياب، هانتوما كيف كتشوفوا الشريحه ديالنا او التين المجفف ها هو كيفاش ولا طاب. شوفوا الثومه كيفاش ولات، هانتوما صافي. دابا غادي نكملوا المراحل ان شاء الله. غنحتاجو هنايا زيت الزيتون، ها هي. غادي ناخذوا الخلاط الكهربائي، الكاس ديال الخلاط غادي نديرو فيه هاد الشريحه هكا، غادي نطحنوها ثم غادي نديرو معاها الزيت بهذا الشكل. المهم القياس اللي غادي يطحن لكم الشريحه بهذا الشكل. يعني الا شفتوها تقال تزيدوا الزيت، شفتوا كيف كتشوفوا راه تقال. يعني دابا غادي نزيد الزيت حتى تطحن معكم. غير ديروا لانكم مازال ملي غادي نديروها في القرعه غادي نديروا عليها الزيت حتى دير، يعني ماشي مشكل. هانتوما
كيف كتولي على هذا الشكل كيف كتشوفوها نتوما. شفتوا؟ يلا باش نوريكم مزيان. ها هو الشكل ديالها كي كيولي، يعني كيولي بحال شي عجين. ها نتوما كيف كتشوفوا. صافي انا غادي نستمر على هذا الشكل هذا، نطحن هاد الشريحه اللي بقات ليا على هذا الشكل صافي. وناخذ القرعه ديال الزاج نخوي فيها هاد الخليط ديالي ونعمرها بالزيت حتى ما تبقاش يعني دير فوقها طبقه. انا غادي نكمل الشريحه ديالي ونرجع معكم باش تشوفوا كيفاش من بعد ما نديرها ان شاء الله في القرعه. من بعد ما طحنت كاع الكميه اللي عندي ديال الشريحه، ها هي كتجي على هذا الشكل هذا. راه المذاق ديالها كيجي زوين بزاف. يمكن لكم تستعملوها هكا، يمكن لكم تصفيوها من هذا الزيت الا بغيتو، لانها غير زيت العود، وتخليوها ناشفه بحال هكا وديروها للوليدات في خبيز في الفطور اولا هذا في الكوتي. صحيه بزاف بزاف زوينه. كنتمنى انكم تجربوها. يعني انا راني مريضه كما كتسمعوا، سمحوا لي ونصاوبها دابا فهاد. يعني دابا راه عندنا الليل ولكني راني تقهرت مقديتش نصبر، وهي كتساعدني بزاف. ما نعاود لكمش كيفاش دايره زوينه بزاف، وعندها بزاف ديال المهام يعني للصحه، بزاف ديال دواء يعني ما خص تخطاكم كاع من الدار. بغيت نقول لكم واحد الحاجه، انكم يمكن لكم تستعملوا هاد القرعه وتعاودوا قرعه اخرى، لانكم منين تستاكلوا هذه تكون الاخرى راها تلقات مع الزيت، وهذه زوينه بزاف. جربوها وردوا ليا. صافي دابا غادي ناخذوها ان شاء الله ونديروها في القرعه ديال الزاج ديالنا. هانتوما نعمروها فيها، يعني ما كتخسرش هاد الوصفه هادي. يمكن لكم تخليوها بلا ثلاجه بلا حتى حاجه، كتجي زوينه. يمكن لكم حتى نتوما ديروها في الفطور اولا هذا تاكلوها، يعني زوينه بزاف. وبالنسبه للوليدات زوينه ليهم بزاف. كما قلت لكم هذه راه دواء عندنا في الدار. هانتوما والمذاق زوين. هانتوما كيف كتشوفوا. وعلى فكره يعني الزيتون اللي غتستعملوا خصها تكون حره، يعني الزيتون تكون مزيانه، لاننا هانتوما كنصوبوا بها دواء، يعني خصها تكون من نوعيه جيده، يعني تكون زوينه حره. هانتوما يعني نديرو كاع الشريحه ديالنا هنايا. انا ما درت عييت بالدواء، عييت بهذه تنصحوني بها شي بعض الاخوات الله يجازيهم بخير. بالنسبه لي انا عندي حساسيه، يعني كتشدني بحال الضيقه. الربو ملي كنديرها كنلقى عليها بزاف، وحتى وليداتي يعني الا جدتهم القحه او السعال يعني كندير نعطيها لهم غير هي، كنحتاج انني نعطيهم الدواء. بالنسبه كيفاش انكم تستعملوها، يعني كتاكلوا معلقه قد هذه اولا كبيره من هذه منين تبغيو تنعسوا، ومعلقه في الصباح قبل الفطور على الخوا، وداوموا عليها. وان شاء الله ما تحتاجوش انكم تستعملوا بزاف، يعني غير شويه ان شاء الله كتبراو باذن الله. صافي وكتخليوها في وقت ما احتاجيتوها او شدتكم الكحه، كتاخذوا كما قلت لكم معلقه في الليل قبل ما تنعسوا، ومعلقه في الصباح على الخوا قبل الفطور. صافي هانتوما كيف كتشوفوا. ها هي الشريحه ديالي، ها هي كتبقى يعني دابا تشرب ليا. ها هي كيف كتشوفوا، ها هي الزيت يعني مغطياها. هانتوما يعني الا شفتوها دارت شويه تزيدوا ليها الزيت. دائما هاد الزيت بحال كتحميها، كتخليها واحد الطبقه لانها ما تخسرش، وكتبقى كيف صوبتوها. يعني انا كتبقى عندي حتى العام، كتبقى ما كتخسر ما حتى حاجه.
يعني بلا ثلاجه ولا حتى شي حاجه، ما تحتاجوش يعني ديروها في الثلاجه. هانتوما مبقى ليا الا نقول لكم الله يجيب الشفاء للجميع، وكنتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا، لانها وصفه فعاله ودواء دواء دواء عند كل وحده في الدار. علاش ما نستغلوش ونصوبوا هاد المسائل اللي كتكون طبيعيه؟ ما بقى ليا الا نقول لكم الا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش ديروا ليا لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، وما تنساوش جيم جيم جيم. والسلام عليكم.